عسلامة ومرحبا بكم في كوجينة اليوم. باش نعملوا مع بعضنا roulé بالسبناخ، باش نعملوه farci بالقوطة وبال champignons. تشوفوا راهي ال recette تظهر هكا صعيبة شوية، اما راهي سهلة.